يا ولد هسه هسه الحلو اذا يتزوج يصير مو حلو زين النفس خلقتي هاي الخلقه الزرقاء اذا اتزوج شو يصير قبل الزواج اذا مثلا حلو عشان ليش عشان يتزوج عشان يصير عنده حريق بعد الزواج مش لازم حلو ما فهمتك والله حتى انا ما افتهم اذا اختك ما افتهمت علي تريدين انا افتهمك اقول تركيش قول تركيش اسم انت قول يعني انت تتزوج يعني يصير تتزوج لان انت تتزوج معي وفهمت يعني مو على نفسي فهمت كفو ايوه شكرا انا اوكي انا انت نازلك ما في خوف ها انا قولي شنو تبي تقول أقول لك لو خليتها على دمت شوية افتهمت عارف كل شيء ما فهمت فهمت مو يفهم والله شنو ما يفهم شنو قصدك زمان شنو ما فهم يعني مش تفهم تمام أنت من وين أكلم إماراتي أنت يفهم إمارات ومن عراق يا ولد أنت عربي ما يلا كلميني يلا ما يخالف فهمين كلميني إماراتي دارية كلميني أنت عراقي خلص أنا أعرف عراقي أنت عراقي عراقي يلا أتكلم عراقي دمتك قولك إذا شخص متزوج قولي شكو ماكو ما تصيرك حلوك أوكي شنو ما قولي شكو ماكو شكو أحكامك اتغنى لي أغنية مال من عيوني مال هاي قلبي خلوها تلعب لعب تقلب مستاحل خلتن تشورن الجسم تحتن في كامل والعشق سوى مردى أنا توني ومردى قلبي اختي صوتها حلو شكرا قولي ما شاء الله يا بارسي اقول لك ما شاء الله وانا افتهمتك ايش حكيتي غنيت مو حكيت قلبي انا حلو خلو حتلعب ليه اقول لك ايش حافظ اغنية غير هاي بحبك وحشتي لي يلا شو غنيها وبحبك وحشتليني وبحبك وانت نور عيني لي لو انت مطلعيني بحبك ميوت لفيت ادري لفيت ما لقيت غير في حضنك بيت وبعلينك انا حنيت بعلو السوت وكأن الوقت واقف ما يمشي وكأني كنت معي بعتيلي ما بعتيلي كفو كيف؟ والله ما شاء الله والله صوتك فارد نوب حلو شكرا والله كل الناس تقول كده تدرين بس قول ما شاء الله تكفون